السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب ام يحيى عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. هنصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وايه بقى يا حبايب ام يحيى؟ بصوا بقى، الحاجات دي حاجات ايه؟ حاجة كشري، أبسط وأسهل وبأقل ما يمكن هتعملي حلة كشري عظمة، هتأكلي البيت كله وجيرانك من حلة الكشري دي. بصي، بسم الله ما شاء الله، حاجات بسيطة جدا ولا الهوا. شوفي بقى بنشتري العلبة من بره بكام، وبرضه مبقاش في نظافة ايه البيت. هنا بقى عندي بقى التوابل بتاعتنا الجميلة: بابريكا، شوية سكر، شوية كزبرة ناشفة بس كتر الكزبرة، شوية ملح، شوية بهارات، وشوية كمون. مش اكتر من كده يا حبيبة ام يحيى. وهنا معايا المكرونة الاسباجيتي دي حوالي نص كيلو مكرونة اسباجيتي على نص كيلو مكرونة اللي هي مرمرية اللي هي الصغيرة. وهنا الثوم بتاعي الجميل ده. معايا كده ايه كام بصلايه. هعمل بصلتين تقليه اللي هي البصله المحمره، وبصلتين لتقليه الصلصه، وايه كام قرن فلفل حامي كده احمر. يا سلام، سلم عليكي يا ام يحيى. لازم يا ولاد، لازم الفلفل الاحمر ده بيشطشط الكشري. يا نهار ابيض على الجمال. وانا معايا ربع كيلو عدس، ربع كيلو عدس مش اكتر من كده، عدس بجبه. لكن لو انت وجوزك بس تعملي 8 كيلو، كمان ال8 كيلو ده كتر عليكي. اعملي نص الكميه اللي انا عاملاها دي لو انت وجوزك بس. وانا كان معايا شويه شعريه، والرز اهو اقل من نص كيلو، حوالي 400 جرام. والله بصوا ما شاء الله، الحاجه دي عملت معايا حله كشري اكلت البيت كله. وانا معايا الطماطم، انت بقى عايزه تصفيها صفيها، انا ضربها ضربه كويسه في الكبه يعني منعماها. ومعايا الزيت بتاعنا الجميل بتاع التموين ده، ربنا يبارك لنا في التموين والله يا ولاد. ومعايا الخل بس، ولا اكتر ولا اقل يا حبايب ام يحيى. هناخد بقى ايه بقى؟ هناخد العدس اهو، انا هغسله وهولع ان شاء الله ايه عليه البوتاجاز. تعالي بقى كده ايه، خلاص غسلته اهو، وحطيت له الميه بتاعته شويه ملح، وضفت له ايه شويه ملح على شويه كمون، وقلبي بقى يا جميله بس، وغطي عليه. اول ما يجي يغلي، خلاص يغلي غلوتين كده، تروحي موطيه على النار. هنا بقى معايا الحله الحلوه، حطيت فيها شويه زيت، وجيت بقى ايه اقطع البصلتين علشان اعمل التقليه بتاعت التقليه اللي هي التقليه البصله المحمره، مش التقليه بتاعت الصلصه، لا، دي اللي احنا بنقول على البصله المحمره دي تقليه. قطعي بقى كده، بصي، حلقات كده، حلقات رفيعه. حاولي تبقى كلها على قد بعضها عشان ما تبقاش واحده محمره قوي وواحده بيضه. بصي حلقات كده ايه رفيعه، وبعد كده ما الزيت يقدح نروح بقى ايه محمرين البصله الحلوه اللي معانا دي. واوعي تكسلي وتقوليش لسه هعمل، لا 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 لا، ما تكسليش. هنا بقى الزيت سخن معايا، ونزلت بالبصله، وايدك بقى ايه في البصله عشان تبقى كلها لون واحد. ولا خد مني والله ما كان من نص ساعه. كل حاجه كده على شغلة البوتاجاز، كل حاجه على عين، ما شاء الله ولا الهوا. حمرت ايه بصله كده، ورحت ايه حاطه ميه على النار للمكرونه اسلقها، وولعت على العدس، وايه ما خدش معايا وقت خالص. ومع اني كنت مكسله، قلت ده لسه هقوم وهعمل الكشري، لا. وبعدين قلت بقى ايه، قومي يا ام يحيى كده توكلي على الله واعملي شويه الكشري. وفعلا والله ما خدش معايا اي وقت. طول بقى كده ما انا واقفه اقول ايه لا حول ولا قوه الا بالله، استغفر الله العظيم، سبحان الله. بصي ما شاء الله. هنا بقى ايه، البصله بقى ايه، قلت بقى قبل ما تحمر هقطع بقى البصله بتاعت صلصه الكشري. قطعت كده البصلتين يا سلام يا ام يحيى عليكي، وعلى الفلفل يا حبيبي حبيبي حبيبي، الفلفل ده يا حبايبي والله.
بحب الفلفل والحراق ده بطريقة. نزلت بقى بالبصل على الثوم على الفلفل ونضربه ضربة كويسة. حطي كده ايه فلفل. لو انت مش بتحبي الحراق حطي فلفل رومي، بيديله ريحة في الكشري جميلة ما شاء الله. البصلة بقى كده هنا ايه، قلت بقى اقلبها لا تتلسع مني. قلبي يا ام يحيى قلبي. بيعمل ريحة يا جماعة، الكشري ده بيعمل ريحة في البيت جميلة والله ما شاء الله. هنا بقى العدس اهو، بصي اهو قلبته كده وايه ووطيت عليه. ما تكترلوش المية عشان ميبقاش معجن، ولا تقلله المية عشان ميبقاش ني، يعني يا دوب كده ايه يبقى المية كده فيه كويسة. هنا بقى ايه خرجت البصلة احمرت معايا اللي هي التقلية، وبعدين ايه في نفس الزيت ونفس الحلة عينت البصلة ورحت نازلة بالبصل على الفلفل على التوم، اللي هي ايه بصلة ايه الصلصة بتاعت الكشري. ركزي يا حبيبة ام يحيى معايا. يبقى احنا عملنا ايه في نفس الزيت بتاع البصلة اللي هي التقلية البصلة المحمرة، نزلنا بالبصلة على الثوم على الفلفل علشان نعمل ايه الصلصة بتاعت الكشري. قلبي بقى كده لحد كده ما تصفر معاكي. الفلفل في البصل في التقلية بيخليه ليه ريحة ما شاء الله. وكتري برضو الثوم يعني عشان برضو ايه بيضرب ريحة كده فيه جميلة. هنا المية غلت معايا، بصوا ما شاء الله المية غلت بتاعت اللي انا هسلق فيها المكرونة. حطيت شوية زيت وشوية ملح وهنزل بالمكرونة اهو، نص سباكيتي على نص مرمرية. بتأكلي بسم الله ما شاء الله عيلة معتبرة يعني. لكن لو انت مثلا معاكي مثلا طفلين يعني وانت وجوزك بس اعملي نص الكمية دي. بصي بسم الله ما شاء الله بيرمي ما شاء الله كمية معتبرة، حاجات بسيطة بس ما شاء الله بيعمل حلة كويسة. هنا بقى ايه قلبت كده المكرونة، سلقت المرمرية مع الاسباجيتي. والمكرونة دي سايبة والله، سايبة اكياس اعملي كله حلو، كله حلو وكله رضا. ربنا يا رب يجعلها كده يا رب يديمها نعمة يا رب، كل حاجة ربنا يديمها نعمة علينا الحمد لله. هنا البصل خلاص كده قربت تحمر معايا، نزلت كده بشوية كزبرة كويسين. الكزبرة بتعمل ريحة، بس الكزبرة دي تحطيها خلاص في الآخر علشان ما تتحرقش منك. قلبي بقى وشمي بقى الكزبرة مع التقلية ومع البصلة. يا نهار أبيض، احمرت بقى كده. هنا نزلت عليها بشوية خل، بس أنا كنت فاكرة إن التليفون بيصور أهو الخل أهو. نزلت أنا إيه بشوية خل على البصلة وإيه، وسبت كده البصلة تشرب من الخل مفيش كده دقيقتين. وإيه هننزل كده بالطماطم وقلبي بقى. قلبت كده ايه، تعالي بقى نجيب التوابل بتاعتنا. انزلي بقى بمعلقه السكر الكبيره على شويه الكزبره على شويه البابريكا على شويه الملح على شويه البهارات على شويه الكمون. بعدلك التوابل تاني اهو عشان ما تنسيش حاجه. قلبت انا بقى كده، قلبي كده تقليبه كويسه وايه بقى ودوقي الحياء بتاعها وسيبيها بقى تتسبك على مهلها. المكرونه بقى هنا جايه كانت خلاص قربت تستوي، قلت بقى ايه اديها تقليبتين كده عشان ما تمسكش في بعضها. انتوا عارفين المكرونه لما بتسيبيها بتمسك في بعضها وما بتبقاش حلوه. وهنا العدس برضو قلت ابص عليه، قلبته برضو تقليبتين كده وايه برضو اغطيه لان لقيته لسه ني. خلاص المكرونه كده خلاص بقى اروح اصفيها. صفيتها ورحت بقى نازله عليها ايه بعد ما صفيتها بشويه زيت علشان كده تبقى مفلفله كده وبتلمع كده وايه بقى مفيش واحده لازقه في التانيه. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. بصوا مفلفله بتلمع ازاي من شويه الزيت ما شاء الله. الصلصه بتاعتنا اهي برضو بصيت عليها وقلبتها. وجبت بقى الحله في نفس الحله اللي عملت سلقت فيها المكرونه، رحت ايه حاطه فيها شويه زيت وهحمر فيها الشعريه علشان اعمل الرز. نزلت كده بشويه الشعريه اللي كانوا ايه معايا ما شاء الله والله ما خدوا وقت خالص. بسم الله ما شاء الله.
ما تكسليش ولا تقولي ده دربكه وهتعب وهتأخر وهكلفه، ولا الكلام ده. لو جبتي من كل حاجة ربع كيلو هتعملي أحلى حلة كشري. يعني لو جبتي تمن عدس، ربع مكرونة، ربع رز، تمن شعرية، كيلو طماطم، بسم الله ما شاء الله، تعملي حلة كشري زي العسل. قلبي بقى كده الشعرية وحبة زيت كده حلوين عشان يبقى الرز برضو بتاعك مفلفل كده وحلو. ما تجوعوش زيت، شبعيه برضو زيت، لا كتير ولا قليل، يعني في الامور الوسط، يعني لا تقليه ولا تكتريه. بصي بقى الشعريه احمرت هنا معايا، هننزل بقى بالرز. هننزل بشويه ملح، ونديله تقليبه كده معتبره. عايزه تحطي له شويه كمون حطي. نزلت بقى كده انا بالميه بتاعه اللي هسوي بيها الرز، ميه دافيه، ميه من الحنفيه، مفيش اي مشكله. هيديكي النتيجه سواء بميه بارده او دافيه، هيديكي نتيجه واحده. انا بحط له ميه من الحنفيه عادي، وبيبقى ما شاء الله زي الفل. هنا خلاص كده يشرب ميته وهوطي عليه. هنا بقى اخدت معلقتين كده، كبشتين كده صلصه من اللي احنا عملناهم بتوع الكشري، وحطيت عليهم شويه شطه، شويه خل، شويه خل كده حلوين. وقلنا بقى نعمل دقه الشطه. لو عندك طماطم فريش قطعي مع صلصه الشطه دي، قطعي طماطمايه ولا حاجه. وحطيت شويه كزبره وشويه كمون وشويه ملح، وقلبي بقى. احلى شويه شطه عملتهم والله زي العسل. خلاص كده غرفنا الكشري بقى، بسم الله ما شاء الله. شايفين البصله البصل اللي احنا حمرناها. بص العدس مفلفل ازاي، المكرونه مفلفله ما شاء الله بتلمع زي الفل، والرز بيتكلم. بصوا ما شاء الله مفلفل وبيلمع كده وزي العسل. شويه كشري بجد عظمه، من اقل تكلفه تعمليه. بصوا الصلصه لونها عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله. شويه كشري زي العسل. ان شاء الله باذن الله الفيديو يعجبك، والكشري بتاع ام يحيى يعجبك، وتعملي لي لايك وتعملي لي اشتراك علشان تنوري القناه يا ست الكل. مع الف سلامه. وهنا بقى نزلت بشويه شطه كده عليه كده. مع الف سلامه، وان شاء الله اشوفك في فيديو جديد. مع الف سلامه.